النزعة في القدم تاعك، القدم اليسار. هما في زوج، بصح هذا أكثر. هذاك أكثر. شغل الماس كي تريسيتي ويتحرك. بقى حتى الآخر. في البداية تاع الرقية. إيه، في بداية الرقية كنت مضطرب، في بداية الرقية اضطربت. تاعك ما ترقي روحك في الدار، بما أنك إمام تاع مسجد وخطيب وإمام راك ترقي نفسك. ما يحبس السدر وندوش بها. أيوه، إيه السدرة والماء مرقي، السدرة تدوش بها وإلا تشربها. إن شاء الله. صح. واش تقييمك للرقية؟ بما أنك إمام مسجد وخطيب وتعرف للرقية، واش تقييمك للرقية؟ من ناحية واش؟ رقية شرعية، رقية مليحة. رانا قاعدين نسجلوا في المكالمة، تشوف أنت واش بما أنك إمام تعرف للرقية. كاين الناس تهمونا باللي الرقية غير شرعية، رانا نديرو في رقية شرعية. ما شاء الله. أنت راك إنسان مثقف وقاري وإمام وتعرف السنة وتعرف من البدعة، تعرف كذا. واش شفت عندنا هنا؟ يعني الرقية ما شاء الله رقية شرعية من الكتاب والسنة، أدعية ما فيهاش يعني خزعبلات، ما فيهاش أمور منافية للشرع، ما فيهاش حاجة من البدع مثلا، ما فيهاش آيات حديث مثلا، أدعية. ما شفت إلا ما يرضي الله عز وجل. إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. وهذه الرقية من الناس كل. يعني كان ناس اللي ما عجبهاش ممكن اجتهاد، وهي الاجتهاد في الرقية يجوز. يجوز. مثل أي علاج. إيه. الرقية ما بقاش يعني الرقية قرآن فقط. إيه. هيش قراءة، هي اجتهاد، هي دعاء، وهي فيها عدة اجتهادات. ما بقاش الرقية تحط تقرأ الإنسان هذاك قرآن، صح، هي الرقية مجمولها هي قراءة قرآن ودعاء. أنا حتى على كيفاش جيت هنا حتى شفت الصفحة تاعك. طلعت على الصفحة. إيه طلعت الصفحة. قريت الأفكار كي قريت قال له تكلم حتى أراك. أنت ما دام انك قريت الصفحة وطلعت. حتى شفت هذيك المرأة هذيك اللي كانت هنايا قاعدة، اللي كان فيها الجن وكانت تتحكم هي في الجن. ها زهرية هذيك المرأة. إيه كانت هي تتحكم في الجن ودخلتهم اللي قالت لك الإسلام وبقاو خمسة كذا. لا هذاك كان فيها ملك، والملك هذاك بعد ما أسلم إيه ولاو هما طايعين. هذيك تفرجت أنا عندي مسجلها وتفرجتها. ما كانش أنا قلت لك حاجة منافية للشرع، والله ما كانش، الحمد لله. الحمد لله. اللهم لك الحمد. ربي يقويكم انتم هنا، وربي يعينكم ان شاء الله، ربي يوفقكم، ربي يرزقكم الصحة والعافية ان شاء الله. هذه شهادة نعتز بها من عندكم باذن الله. ربي يوفقكم حتى انتم في العمل تاعكم ان شاء الله يا رب. ربي يرزقكم الصحة والعافية ان شاء الله. آمين.